صباح الهدوء والجوهر. كتابنا اليوم هو لايف وايرد، والذي نترجمه إلى العربية بعنوان الأسلاك الحية، القصة الداخلية للدماغ المتغير، لمؤلفه عالم الأعصاب ديفيد إيجلمان. هذا الكتاب يغوص في أعماق آلة التعلم المذهلة التي نسكنها، ليثبت لنا أن أدمغتنا ليست أجهزة ثابتة البرمجة، بل هي منظومات حية تعيد تشكيل روابطها في كل لحظة بناء على تجاربنا، مما يفتح لنا آفاقاً لا حصر لها في أسرار برمجة العقل والنجاح. وكما تعودنا في قناتكم، سنستعرض هذا الجوهر المعرفي بأسلوب واضح، هادئ وعملي، ليساعدكم في رحلة التطوير الذاتي والوصول إلى أفضل نسخة من أنفسكم. استعدوا، لأننا على وشك الدخول إلى ساحة معركة حقيقية تدور داخل رأسكم في هذه اللحظة. فمن يربح صراع العقارات داخل الدماغ؟ لنبدأ مع الفصل الأول. الفصل الأول: معركة العقارات. من يسيطر على خريطة عقلك؟ في هذه اللحظة التي تستمع فيها إلي، هناك حرب صامتة ومستمرة تدور داخل جمجمتك. نحن غالباً ما نتخيل الدماغ كجهاز كمبيوتر بأسلاك ثابتة، لكن العالم ديفيد إيجلمان يخبرنا أن هذا التصور خاطئ تماماً. فالدماغ ليس هارد وايرد أو ثابت الأسلاك، بل هو لايف وايرد، أي نظام حي يعيد بناء نفسه في كل ثانية. ولنفهم كيف يحدث هذا، يجب أن نفهم أولاً مفهوماً محورياً يطرحه الكتاب، وهو عقارات الدماغ. عندما يتحدث إيجلمان عن العقارات أو real estate، فهو لا يقصد المباني أو الأراضي، بل يقصد تلك المساحة المحدودة والثمينة جداً على قشرة دماغك. تخيل أن سطح الدماغ هو عبارة عن قطعة أرض داخل مدينة مزدحمة جداً، وهذه الأرض لا يمكن توسيعها أبداً. في هذه المدينة كل حاسة من حواسك، البصر، السمع، اللمس، هي بمثابة مستثمر أو سكان يحاولون السيطرة على أكبر قدر ممكن من هذه الأرض لمعالجة بياناتهم. فالبصر على سبيل المثال يسيطر عادة على عقار ضخم في مؤخرة الدماغ. لكن المذهل في هذا النظام الحي هو أن هذه العقارات ليست ملكية دائمة لأحد. الخلايا العصبية في صراع دائم، فإذا توقف أحد الحواس عن إرسال البيانات ولو لفترة بسيطة، فإن الحواس الأخرى لا تحترم الخصوصية، بل تهجم فوراً وتستولي على تلك العقارات الفارغة لتستخدمها في تقوية نفسها. الدماغ يكره الفراغ، والقانون الذي يحكم هذه المعركة هو: استخدمه أو أفقده. ولكي يثبت إيجلمان مدى سرعة هذا الانقلاب على العقارات، يستعرض تجربة علمية مذهلة تم فيها تغطية أعين مجموعة من المتطوعين الأصحاء تماماً لمدة 5 أيام. الصدمة كانت أن القشرة البصرية، العقار المخصص للرؤية، بدأت في تغيير نشاطها بعد 40 دقيقة فقط من الظلام. وبحلول اليوم الخامس كانت تلك المنطقة قد استسلمت تماماً واستحوذت عليها حواسا السمع واللمس. الدماغ لم يطق بقاء هذا العقار معطلاً، فقام بإعادة تأجيره فوراً لمن يدفع أكثر من البيانات والنشاط. هذا المفهوم يغير نظرتنا لأسرار برمجة العقل والنجاح، فهو يعني أن كل عادة تمارسها وكل مهارة تتعلمها هي في الحقيقة عملية استحواذ على مساحات جديدة داخل رأسك. أنت ليس مجرد متفرج، بل أنت المهندس الذي يقرر كيف توزع هذه العقارات الثمينة. إذا استسلمت للروتين، فأنت تسمح لمناطق معينة بالضمور، وإذا تحديت نفسك، فأنت توسع حدود إدراكك وتجعل دماغك أكثر حيوية وقوة. تذكر دائماً أن مدينتك الداخلية لا تتوقف عن البناء، وكل فكرة أو تجربة هي طوبة جديدة في هذا البنيان. ولكن ماذا لو لم نكتفي بالبناء على ما نملك؟ ماذا لو استطعنا إضافة حواس جديدة تماماً لم تمنحنا إياها الطبيعة، وكأننا نصل جهازاً جديداً بدماغنا؟
في الفصل القادم سنكتشف مفهوم التوصيل والتشغيل، وكيف يمكن للإنسان أن يرى بلسانه أو يسمع بجلده. استعدوا، فالفصل الثاني سيأخذنا إلى حدود الخيال العلمي التي أصبحت حقيقة. الفصل الثاني: المحرك السحري. هل يمكننا امتلاك حواس خارقة؟ بعد أن عرفنا في الفصل الأول أن الدماغ يخوض معركة شرسة على مساحاته الداخلية، نأتي الآن إلى واحدة من أكثر الأفكار ثورية في علم الأعصاب المعاصر، وهي فكرة التوصيل والتشغيل plug and play. يخبرنا ديفيد إيجلمان أن الدماغ البشري يشبه إلى حد كبير جهاز كمبيوتر متطورا جدا، لكنه يمتلك ميزة مذهلة: إنه لا يهتم بنوع المقبس الذي تصله به. فالدماغ لا يرى الصور بعينيك ولا يسمع الأصوات بأذنيك، بل هو محبوس في ظلام الجمجمة الدامس، وكل ما يصله هو مجرد إشارات كهربائية كيميائية لا لون لها ولا طعم. هذا يعني أن العين والأذن والجلد ليست سوى أجهزة طرفية تجمع البيانات وتحولها إلى لغة يفهمها الدماغ. ومن هنا ينطلق إيجلمان ليطرح تساؤلاً سيغير نظرتك لجسدك. إذا كان الدماغ قادراً على ترجمة الإشارات الكهربائية القادمة من العين إلى صور، فهل يمكنه ترجمة إشارات قادمة من مصدر آخر إلى رؤية أيضاً؟ الإجابة المذهلة هي نعم. يستعرض الكتاب تجربة رائدة للعالم بول باخ-يريتا، الذي استطاع مساعدة المكفوفين على الرؤية عن طريق أجهزة توضع على اللسان أو الظهر، حيث تحول الكاميرا الصور إلى اهتزازات أو نبضات كهربائية بسيطة. ومع الوقت يبدأ دماغ الشخص الكفيف في معالجة هذه الاهتزازات كما لو كانت صوراً حقيقية، فيبدأ في إدراك المسافات والأشكال والتحركات. إن الدماغ بجوهره المرن يمتلك قدرة عجيبة على استخلاص الأنماط من أي بيانات تصله، فهو محرك سحري يبحث عن المعنى في الفوضى. وهذا يقودنا إلى مفهوم الاستبدال الحسي، ولكن إيجلمان يذهب إلى أبعد من ذلك، إلى ما يسمى الإضافة الحسية. فإذا كان دماغنا قادراً على التكيف مع مدخلات غريبة، فلماذا نكتفي بالحواس الخمس؟ لماذا لا نضيف حواساً جديدة تماماً؟ يتحدث إيجلمان عن ابتكاراته الخاصة، مثل السترة الاهتزازية التي تترجم الأصوات إلى أنماط اهتزازية على جلد الصم، مما يمكنهم من سماع العالم عبر جلودهم. بل وأكثر من ذلك، يمكننا تزويد الدماغ ببيانات عن المجالات المغناطيسية أو الأشعة تحت الحمراء أو حتى بيانات البورصة، وسيتعلم الدماغ بمرور الوقت كيف يشعر بهذه البيانات كحاسة سادسة أو سابعة. هذا الفصل يفتح أعيننا على حقيقة جوهرية نؤمن بها في قناتنا حول أسرار برمجة العقل والنجاح. إن حدود إدراكنا ليست حدود العالم، بل هي فقط حدود الأدوات التي نستخدمها حالياً. عندما تفهم أن دماغك جاهز لاستقبال أي نوع من التطوير، ستدرك أن قدرتك على التغيير والنمو لا سقف لها. نحن نعيش في فقرة ضيقة مما نسميه الواقع، بينما الدماغ مهيأ لاستيعاب كون أوسع بكثير. إنها رحلة تتجاوز مجرد الترميم إلى التوسيع الشامل لقدراتك الإنسانية. ولكن إذا كان الدماغ بهذه المرونة وهذا الانفتاح على كل ما هو جديد، فكيف يقرر ما الذي يجب أن يحتفظ به وما الذي يجب أن يتخلص منه؟ وكيف تبني تجاربنا اليومية البسيطة تلك القلاع الحصينة داخل رؤوسنا؟ في الفصل القادم سنكتشف كيف تتحول اللحظات العابرة إلى بنية فيزيائية دائمة، وسنعرف لماذا تترك بعض التجارب أثراً لا يمحى في خريطة حياتنا. استعدوا، فالفصل الثالث سيجعلكم تنظرون إلى كل فعل تقومون به اليوم بمنظور مختلف تماماً. الفصل الثالث: هندسة التجربة. كيف نحفر حياتنا في خلايا الدماغ؟ بعد أن أبحرنا في عالم الحواس
واكتشفنا أن الدماغ محرك مرن يقبل الإضافات والتعديلات، نصل الآن إلى السؤال الجوهري: كيف تتحول تلك اللحظات العابرة، الكلمات التي نسمعها والمهارات التي نمارسها، إلى جزء لا يتجزأ من كياننا المادي؟ يخبرنا ديفيد إيجلمان أن كل تجربة تمر بها ليست مجرد ذكرى سحابية تسبح في الفضاء، بل هي عملية نحت حقيقية لبنية الدماغ. فالدماغ لا يسجل المعلومات كما يفعل شريط التسجيل، بل يعيد تشكيل غابته العصبية حرفياً ليعكس واقعك الجديد. تخيل أن دماغك عبارة عن غابة كثيفة جداً من الأشجار، الخلايا العصبية، وكل فكرة أو فعل تقوم به هو بمثابة مسار تشقه بين هذه الأشجار. في البداية يكون المسار ضيقاً وصعب العبور، لكن مع التكرار والاستمرار تبدأ الأغصان في الابتعاد وتقوى الجذور، ويتحول ذاك المسار الهش إلى طريق معبد وثابت. هذا ما يسميه العلماء اللدونة المشبكية، حيث تقوى الروابط بين الخلايا التي تنشط معا بينما تذبل وتموت الروابط المهملة. إن ما تفعله اليوم يغير حرفيا شكل خلاياك العصبية وطول أليافها وقوة اتصالاتها، مما يعني أن تجاربك ليست فوق المادة، بل هي المادة ذاتها التي تشكل دماغك. وهنا يطرح إيجلمان فكرة ثورية: الدماغ لا يبحث عن تخزين الماضي فقط، بل يسعى لتعديل بنيته الفيزيائية ليكون مستعداً للمستقبل. عندما تتعلم العزف على آلة موسيقية أو تتقن لغة جديدة، فإن الدماغ يخصص مساحة فيزيائية أكبر ويزيد من كثافة الروابط في المناطق المسؤولة عن هذه المهارة، لدرجة أن خبير الأعصاب يمكنه أحياناً تخمين مهنة الشخص أو هواياته فقط من خلال النظر إلى تضاريس دماغه. هذا التحول الفيزيائي هو السبب في أننا نجد صعوبة في كسر العادات القديمة، لأنها لم تعد مجرد أفكار، بل أصبحت طرقاً سريعة محفورة في صخر الدماغ. وهذا يتقاطع بعمق مع ما نناقشه دائماً حول أسرار برمجة العقل والنجاح، وكيفية استبدال المسارات القديمة بمسارات جديدة تخدم تطورنا. إن هذا الفصل يعلمنا درساً بليغاً في المسؤولية تجاه الذات، فكل ما تسمح له بالدخول إلى وعيك وكل تجربة تختار خوضها تساهم في بناء الهندسة الداخلية لرأسك. أنت لست وعاء فارغا تصب فيه الأحداث، بل أنت المهندس المعماري الذي يقرر أي الحصون سيبني وأي الجسور سيهدم. إن تحول التجربة إلى بنية فيزيائية يعني أن التغيير ممكن دائما، لكنه يتطلب نحتا مستمرا بآلات التكرار والاهتمام. الدماغ لا يتغير بالأمنيات، بل بالاحتكاك المباشر مع التجارب التي تجبره على إعادة تشكيل نفسه ليبقى على قيد الحياة وبأفضل كفاءة ممكنة. ولكن إذا كانت تجاربنا تنحت أدمغتنا بهذه الطريقة، فهل هناك تاريخ صلاحية لهذه المرونة؟ هل هناك عمر معين تتوقف فيه هذه الغابة العصبية عن النمو وتصبح فيه المسارات غير قابلة للتغيير؟ وهل يمكننا حقا استعادة شباب أدمغتنا مهما تقدم بنا العمر؟ في الفصل القادم سنكسر أسطورة الجمود العمري، وسنكتشف كيف يظل الدماغ حياً ومتصلاً وقادراً على التعلم حتى في أرذل العمر. استعدوا، فالفصل الرابع سيعيد إليكم الأمل في قدرة الإنسان اللامتناهية على التجدد والتعافي. الفصل الرابع: أسطورة الدماغ الهرم، كيف تتحدى الزمن؟ نصل الآن إلى محطة هامة جدا في رحلتنا، محطة تكسر واحدة من أكثر الخرافات رسوخا في عقولنا، وهي فكرة أن الدماغ جهاز ينتهي صلاحيته أو يتصلب بمجرد تجاوزنا مرحلة الشباب. يخبرنا ديفيد إيجلمان أن الاعتقاد السائد بأن الكلب العجوز لا يمكنه تعلم حيل جديدة هو خطأ علمي فادح، فالدماغ يظل لايف وايرد أو حي الأسلاك حتى آخر لحظة من عمرنا.
صحيح أن الدماغ في مرحلة الطفولة يكون في قمة مرونته، حيث يبني الروابط العصبية بسرعة مذهلة ليتعرف على العالم. لكن هذا لا يعني أن المرونة تختفي لاحقاً. الفرق الوحيد هو أن الدماغ البالغ يصبح أكثر انتقائية، فهو لم يعد يمتص كل شيء عشوائياً، بل يركز مرونته في المناطق التي نوليها اهتمامنا وتكرارنا. هذا المفهوم يعيد إلينا الأمل الذي ننشده دائماً في رحلة التشافي والتحرر النفسي. فمهما كان عمرك، دماغك لا يزال يمتلك القدرة على التغيير وإعادة رسم مساراته. يستعرض إيجلمان في هذا الفصل حالات مذهلة لأشخاص تعرضوا لإصابات دماغية شديدة أو سكتات في أعمار متقدمة، وكيف استطاعت أدمغتهم إعادة برمجة نفسها. فالمناطق السليمة بدأت في تولي وظائف المناطق المتضررة، وكأن الدماغ يعيد توزيع المهام ليضمن استمرار الحياة. هذا يؤكد ما نناقشه دائما في فيديوهاتنا حول أسرار برمجة العقل والنجاح، بأن القدرة على التعافي والتطور هي ميزة بيولوجية متجذرة فينا، وليست حكرا على سن معينة. ولكن لكي يظل دماغك شابا ومرنا، يضع إيجلمان شرطا أساسيا: التحدي المستمر. الشيخوخة الحقيقية للدماغ تبدأ عندما نستسلم للروتين التام، لأن الدماغ حينها يتوقف عن الحاجة لإعادة تشكيل نفسه. إن إبقاء الدماغ في حالة دهشة مستمرة من خلال تعلم مهارات جديدة أو مواجهة مواقف غير مألوفة هو إكسير الشباب الذي يحافظ على حيوية خلاياك العصبية. أنت لا تشيخ لأنك كبرت، بل تشيخ لأنك توقفت عن استفزاز مرونة دماغك. إن ما تعلمناه في هذا الفصل يذكرنا بجوهر ما نسعى إليه في قناتنا، وهو أن نكون دائما في حالة تطور وبحث مستمر عن أفضل نسخة لنفسنا. لقد أدركنا الآن أن الدماغ ليس قدرا محتوما أو آلة تتوقف عن النمو مع الزمن، بل هو طين حي تشكله تجاربك واختياراتك في كل عمر. وإذا كانت تجاربنا قادرة على نحت أدمغتنا حتى في الكبر، فكيف يمكننا أن نعيش حياة يومية تضمن لنا أقصى قدر من هذه المرونة؟ وكيف نحول هذه العلوم إلى هندسة داخلية للفرح والسكينة؟ في الفصل الخامس سننتقل من الفهم إلى التطبيق، لنعرف كيف نعيش حياة لايف وايرد، ونستثمر هذه القوة الهائلة في برمجة سعادتنا ونجاحنا من جديد. استعدوا، فما ينتظركم في الفصل القادم هو الدليل العملي لرحلة تشافيكم وتطوركم الذاتي. الفصل الخامس: كيف تعيش حياة لايف وايرد؟ برمجة السعادة والنجاح. بعد أن تجولنا في أروقة الدماغ المذهلة، وعرفنا أننا لسنا مجرد ضحايا لجيناتنا أو لأعمارنا، نصل الآن إلى السؤال الذي يراود كل واحد منا: كيف أحول هذا العلم إلى واقع أعيشه؟ وكيف يمكن لمرونة دماغي أن تكون هي المفتاح الحقيقي لسعادتي ونجاحي؟ في هذا الفصل سننتقل من الفهم إلى التطبيق، لنضع بين أيديكم الدليل العملي لعيش حياة لايف وايرد مليئة بالحيوية والرضا. يخبرنا ديفيد إيجلمان أن امتلاك دماغ مرن هو قوة خارقة، لكنها قوة تتطلب إدارة واعية. لكي تجعل دماغك يعمل لصالحك ولتصل إلى تلك السعادة التي نبحث عنها جميعاً، عليك أن تدرك أن السعادة في جوهرها هي بناء فيزيائي وليست مجرد شعور عابر. بناء على مفاهيم الكتاب، إليك كيف تعيد هندسة حياتك. أولاً، تحدى الروتين القاتل. غذاء الدماغ هو المفاجأة. الدماغ يتوقف عن بناء روابط جديدة عندما يشعر بالأمان التام والروتين المكرر. لكي تحافظ على شباب أسلاكك العصبية، عليك أن تصدم دماغك بتجارب جديدة. ابدأ بأشياء بسيطة: غير طريقك المعتاد، جرب طعاماً جديداً، أو تعلم مهارة بسيطة لا علاقة بعملك. هذه الدهشة هي ما يحفز الدماغ على فتح ورش بناء جديدة،
مما يمنحك شعوراً بالحيوية والمعنى، وهو ما نسميه في مجتمعنا إيكيجاي، أو سبب الاستيقاظ صباحاً بشغف. ثانياً، السعادة كاستثمار عقاري، برمجة المسارات الإيجابية. تذكر ما قلناه في الفصل الأول عن العقارات. إذا كنت تقضي يومك في القلق والشكوى، فأنت تمنح هذه المشاعر السلبية مساحات شاسعة في دماغك. لكن عندما تمارس الامتنان والتركيز على الإيجابيات، فأنت تقوم بعملية استحواذ عقاري لصالح السعادة. مع التكرار تصبح مسارات الفرح في دماغك طرقاً سريعة وسهلة العبور، بينما تذبل مسارات القلق وتضيق لأنك لم تعد تستخدمها. السعادة هي مهارة تبنى بالتكرار الواعي حتى تصبح جزءاً من بنيتك المادية. ثالثاً، قوة الاستمرار فوق الكثافة. الدماغ لا يتغير بجهد كبير مفاجئ ثم الانقطاع، بل يتغير بالاستمرارية البسيطة. تماماً كما نناقش في فيديوهاتنا حول أسرار برمجة العقل والنجاح، فإن 10 دقائق من التعلم اليومي أو ممارسة التأمل والهدوء النفسي تفعل في دماغك ما لا يفعله يوم كامل من الجهد المشتت. هذه الاستمرارية هي التي تنحت الجوهر الحقيقي لشخصيتك، وتجعلك أكثر مرونة في مواجهة أزمات الحياة. إن عيش حياة لايف وايرد يعني أن تدرك أنك المهندس المسؤول عن تضاريسك الداخلية. أنت لا تنتظر السعادة أن تأتي من الخارج، بل تبني لها بيتاً قوياً داخل رأسك من خلال تجاربك اليومية. كل فكرة تختارها وكل تحد تقبله هو بمثابة تحديث لنظام تشغيلك نحو نسخة أكثر وعياً وسعادة. ولكن هل تقف طموحات هذا الدماغ المرن عند حدود أجسادنا فقط؟ أم أننا على أعتاب ثورة ستغير مفهوم الإنسان للأبد؟ في الفصل السادس والأخير سنلقي نظرة على المستقبل المذهل الذي ينتظرنا، وكيف يمكن للتكنولوجيا أن تندمج مع أسلاكنا الحية لتفتح لنا آفاقاً لم نكن نحلم بها. الفصل السادس: مستقبل البشرية، ما وراء الحدود البيولوجية. بعد أن استكشفنا المرونة المذهلة لأدمغتنا وقدرتها على إعادة البرمجة من أجل السعادة والنجاح، نصل الآن إلى المرحلة الأخيرة من رحلتنا مع ديفيد إيجلمان. في هذا الفصل لا نتحدث فقط عن التكيف مع العالم، بل عن إعادة تعريف ما يعنيه أن تكون بشرياً. يطرح إيجلمان تساؤلاً جوهرياً: إذا كان دماغنا آلة حية قادرة على معالجة أي إشارة تصلها، فلماذا نحصر أنفسنا في الحواس التي منحتنا إياها الطبيعة فقط؟ الفكرة المركزية هنا هي أن الدماغ معالج بيانات عالمي، فهو لا يرى الضوء ولا يسمع الصوت بمعناهما الحرفي، بل يستقبل فقط نبضات كهرومغناطيسية في ظلام الجمجمة الدامس. هذا يعني أننا على أعتاب ثورة تكنولوجية يندمج فيها البيولوجي مع الرقمي. مفهوم الأسلاك الحية يخبرنا أن دماغنا جاهز لاستقبال أجهزة طرفية جديدة، تماماً كما نصل جهازاً جديداً بالحاسوب. يستعرض إيجلمان ابتكارات مذهلة، مثل الواجهات الدماغية الحاسوبية التي تسمح بالتحكم في أطراف صناعية عبر التفكير، أو حتى استشعار بيانات غير مرئية للعين البشرية. تخيل مستقبلاً قريباً حيث يمكنك عبر مستشعرات خاصة أن تشعر بحالة شبكة الإنترنت، أو بنسب التلوث في الجو، أو حتى بالبيانات القادمة من تلسكوب في أعماق الفضاء كحاسة جسدية جديدة تماماً. هذا ليس خيالاً علمياً، فبمجرد فهمنا أن دوائرنا العصبية حية وقابلة للتشكيل، ندرك أننا نستطيع إضافة حواس جديدة إلى ترسانتنا البشرية. هذه الإضافة الحسية هي الخطوة التالية في تطورنا، مما يسمح لنا بإدراك واقع أوسع بكثير مما نعيشه اليوم. بالنسبة لمجتمعنا في جوهر الكتب الصوتية،
يتقاطع هذا الفصل بعمق مع سعينا المستمر نحو أفضل نسخة من أنفسنا، فهو يذكرنا بأننا لسنا منتجات نهائية، بل مشاريع في حالة تطور دائم. التكنولوجيا عندما تستخدم بوعي تصبح أداة لتوسيع قدراتنا الإنسانية والوصول إلى مستويات جديدة من الفهم والنجاح. نحن المهندسون المعماريون لتطورنا الخاص، والدماغ هو الأرض الخصبة التي يصبح فيها كل شيء ممكنا. في ختام هذا الفصل يدعونا ديفيد إيجلمان للنظر نحو الأفق بفضول ودون خوف، فمرونة أسلاكنا الحية هي أعظم أصولنا. بتعلمنا كيفية السيطرة على هذه التكنولوجيا الداخلية والخارجية، نحن لا نغير عاداتنا فحسب، بل ننحت مستقبل الجنس البشري. لم يعد السؤال هو ماذا يخبئ لنا المستقبل، بل ما هو المعنى الجديد الذي ستختاره لحياتك ابتداء من اليوم. وصلنا إلى نهاية رحلتنا مع تحفة ديفيد إيجلمان، الأسلاك الحية. أتمنى أن يكون هذا الجوهر المعرفي قد منحكم رؤية جديدة لإمكاناتكم الهائلة في التغيير. تذكروا دائما أن كل فكرة وكل تجربة جديدة هي فرصة لإعادة رسم خريطتكم الداخلية. وكما نردد دائما، تطوير نفسك يبدأ بكلمة، وبكتاب واحد يمكن أن يغير حياتك. شاركوني في التعليقات إذا كان بإمكانكم إضافة حاسة جديدة لجسدكم عبر التكنولوجيا، فماذا ستختارون؟ تفاعلكم يثري مجتمعنا ويساعدنا في اختيار الجواهر القادمة لمشاركتها معكم. شكرا لوفائكم. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لتصلكم خلاصاتنا القادمة. دمتم في سكينة وبحث دائم عن الجوهر.